فنانين وفنانات رحلوا في عام 2024، بعضهم لن تصدق انهم رحلوا. بس قبل ما نبدأ، ما تنساش الصلاة على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وما تنساش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. أهلا بكم. الفنان صلاح الدين عثمان إبراهيم السعداني، اسم الشهرة صلاح السعداني، تاريخ الميلاد 23 أكتوبر عام 1943، تاريخ الوفاة 19 أبريل عام 2024. وتوفي الفنان صلاح السعداني عن عمر ناهز 80 سنة بعد صراع مع مرض الزهايمر وأمراض الشيخوخة، وهو والد الفنان أحمد السعداني وشقيق الفنان محمود السعداني. الفنانة ناهد رشدي، تاريخ الميلاد 14 سبتمبر عام 1956، تاريخ الوفاة 14 سبتمبر عام 2024. وتوفيت الفنانة ناهد رشدي عن عمر ناهز 68 سنة بعد صراع مع مرض السرطان استمر 10 سنين. جدير بالذكر، الفنانة ناهد رشدي توفيت في نفس يوم ميلادها. الفنان أحمد فرحات، تاريخ الميلاد 23 يوليو عام 1950، تاريخ الوفاة 21 يوليو عام 2024. وتوفي الفنان أحمد فرحات عن عمر ناهز 73 سنة، وذلك بسبب هبوط حاد في الدورة الدموية. الفنان محمود بندق، تاريخ الميلاد 12 سبتمبر عام 1977، تاريخ الوفاة 5 أغسطس عام 2024. وتوفي الفنان المصري محمود بندق عن عمر ناهز 46 سنة، وذلك بسبب مضاعفات مرض السكري. الفنان اللبناني سمير شمس، تاريخ الميلاد 25 نوفمبر عام 1942، تاريخ الوفاة 11 أغسطس عام 2024. وتوفي الفنان سمير شمس عن عمر ناهز 81 سنة. الفنان تامر ضيائي، تاريخ الميلاد 3 أغسطس عام 1974، تاريخ الوفاة 17 يوليو عام 2024. وتوفي الفنان المصري تامر ضيائي عن عمر ناهز 49 سنة، وذلك بسبب قصور في القلب. الإعلامية السورية لونا الشبل، تاريخ الميلاد 1 سبتمبر عام 1975، تاريخ الوفاة 5 يوليو عام 2024. وتوفيت الإعلامية لونا الشبل عن عمر ناهز 48 سنة، وذلك بسبب حادث مرور مدبر. الفنان السوري فؤاد حميرة، تاريخ الميلاد 30 نوفمبر عام 1965، تاريخ الوفاة 14 يونيو عام 2024. وتوفي الفنان السوري فؤاد حميرة عن عمر ناهز 58 سنة، وذلك بسبب نوبة قلبية. الفنان عبد الستار البصري، تاريخ الميلاد 22 فبراير عام 1947، تاريخ الوفاة 12 مايو عام 2024. وتوفي الفنان العراقي عبد الستار البصري عن عمر ناهز 77 سنة. الفنان السوري غسان مكنسي، تاريخ الوفاة 13 يناير عام 2024،
توفي الفنان غسان ماكنسي عن عمر نهز 74 سنة. الفنان لحسن زيتون، تاريخ الوفاة 16 يناير عام 2024. توفي الفنان لحسن زيتون عن عمر نهز 79 سنة. الفنان البحريني عبد الله السعداوي، تاريخ الوفاة 3 فبراير عام 2024. وتوفي الفنان البحريني عبد الله السعداوي عن عمر نهز 76 سنة. الفنان الأردني محمود فضيل التل، تاريخ الوفاة 7 يناير عام 2024. توفي الفنان محمود فضيل عن عمر نهز 83 سنة. الفنان اللبناني صبحي عياط، تاريخ الوفاة 8 فبراير عام 2024. وتوفي الفنان عن عمر نهز 85 سنة. الفنان اللبناني فادي إبراهيم، تاريخ الوفاة 26 فبراير عام 2024. وتوفي الفنان فادي إبراهيم عن عمر نهز 67 سنة. الفنان العراقي مكي عواد، تاريخ الوفاة 27 فبراير عام 2024. وتوفي الفنان العراقي مكي عواد عن عمر نهز 69 سنة. الفنان المصري حلمي بكر، تاريخ الوفاة 1 مارس عام 2024. وتوفي الفنان المصري القدير حلمي بكر عن عمر نهز 86 سنة. الفنان المغربي عبدو شريف، تاريخ الوفاة 8 مارس عام 2024. وتوفي الفنان المغربي الشاب عبدو شريف عن عمر نهز 53 سنة. الفنان المصري ياسر الشرقاوي، تاريخ الوفاة 17 مارس عام 2024. وتوفي الفنان ياسر الشرقاوي عن عمر نهز 46 سنة. الفنانة السورية سناء ديبسي، تاريخ الوفاة 20 فبراير عام 2024. وتوفيت الفنانة السورية القديرة سناء ديبسي عن عمر نهز 83 سنة. الفنان المصري عبد الله أحمد عبد الله، تاريخ الوفاة 24 فبراير عام 2024. وتوفي الفنان عبد الله عن عمر نهز 92 سنة. الفنان المصري علي خليفة، تاريخ الوفاة 15 فبراير عام 2024. وتوفي الفنان علي خليفة عن عمر نهز 75 سنة. الفنان المصري عبد الرؤوف الجندي، تاريخ الوفاة 3 يناير عام 2024. وتوفي الفنان المصري عبد الرؤوف الجندي عن عمر نهز 69 سنة. الفنانة المصرية شيرين سياف النصر، تاريخ الوفاة 13 أبريل عام 2024. وتوفيت الفنانة المصرية شيرين سياف النصر عن عمر نهز 56 سنة. الفنان المصري محمود الشاذلي، تاريخ الوفاة 19 مارس عام 2024.
وتوفي الفنان محمود الشاذلي عن عمر ناهز 84 سنة. الفنان المغربي حميد نجاح. تاريخ الوفاة 28 فبراير عام 2024، وتوفي الفنان حميد نجاح عن عمر ناهز 74 سنة. الفنان المصري محمد قشطة. تاريخ الوفاة 24 مارس عام 2024، وتوفي الفنان المصري القدير محمد قشطة عن عمر ناهز 88 سنة. الفنان المصري جميل برسوم. تاريخ الوفاة 4 مارس عام 2024، وتوفي الفنان المصري جميل برسوم عن عمر ناهز 74 سنة. الفنان اللبناني أنطوان ملتقي. تاريخ الوفاة 21 فبراير عام 2024، وتوفي الفنان أنطوان عن عمر ناهز 91 سنة. الفنان المصري سعيد الهوى. تاريخ الوفاة 26 مارس عام 2024، وتوفي المطرب المصري سعيد الهوى عن عمر ناهز 56 سنة. الفنان عبد الحميد عبد الغفار. تاريخ الوفاة 17 يناير عام 2024. الفنان رشيد خان. تاريخ الوفاة 9 يناير عام 2024،